اذا عندك الفرصة تتزوج شخصية مشهوره، من تتزوج؟ كاثرين زيتا جونز. اكيد راح اختار يون بين، ممثل كوري. هذا اختار. روز، روز، ممثلة روز. تايتانيك؟ Yes. فين ديزل. شكرا. كريستينا اجليرا. ميغان فوكس. حلو. انجلينا جولي بس محجبة. براد بيت. ماساشي كيشيموتو، مانجاكا. منو؟ ماساشي كيشيموتو. منو؟ شرحينا. مانجاكا، يرسم مانجا ياباني. شكرا. اكيد قيصر الاغنية العربيه، كاظم الساهر. سارة، مسلسل Prison Break ويا مايكل سكوفيلد، اكيد you know it. جوني ديب. روبرت داوني جونيور. فاطمه. كاظم الساهر. منو؟ كاظم الساهر. شخصية مشهورة، مو كلش مشهورة، هو بس هو عربي. عادي، okay. حسن الشافعي. جينيفر لوبيس. ال Golden، لان انا احبها كلش. والله زوج انجلينا جولي عشق. والله اذا اريد يعني اتزوج فد شخصية كذا، فاديل اكيد يعني المرأة الوحيدة. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet.